اهو عايزاكم تخشوا وتشوفوا احنا عملنا طبق القرنبيط الجميل ده ازاي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل القرنبيط الحلو ده. القرنبيط اكله شتويه جميله جدا، تنفع في اي وقت تعمليها بتبقى جميله وحلوه واكله ايه حلوه. احنا هنعملها بطريقتنا، الطريقه السعوديه. انا عندي قرنبيطه وعندي بيض، البيض ده تبع رغبتك، وعندي لبن هنزود بيه، وعندي ملح وكمون ده اللي هنحطه في السلق، وعندي كام فص من الثوم، وعندي شبت، ربطه من الشبت وربطه من الكزبره و3 طماطم. اول ما هنبدا كده نصلي على الرسول كده، هنبدا نحط ايه الملح والكمون في الميه اللي بتغلي، وهروح اقطع القرنبيطه بتاعتي. الكميه اللي انت هتعمليها زي ما انت عايزه، هتعملي نصها هتعمليها كلها وهرجع له. انا عملت نص القرنبيطه بتاعتي اهي. هسقط القرنبيط في الميه هتغلي، هسيبهم كده. بتاع ده الكمون بس عشان غازات القرنبيط وكده. هبتدي بقى دلوقتي اروح للكزبره والشبت بتاعي، هغسلهم غسله كويسه. انا مش هاخد منهم غير اهو، هشيل العروق بتاعته وهغسلهم غسله كويسه وهرجع لكم. انا قطعت الخضره بتاعتي اهي تقطيعه حلوه، هحطها في الهون، هحط عليها الكام فص توم اهو، ما تكتريش توم، وهحط شويه من الملح اللي المشكل عندي، يعني بهارات كمون على شطه على كده، وهاخد الهون ده كده وهدقهم دقه كويسه وهرجع لكم. انا دلوقتي هحط الطماطم كده في الميه عشان اسلقهم مع القرنبيط، عشان انزع القشره منهم اهو. هسيبهم كده ياخدوا سلقه معاهم. انا عملت قبل كده القرنبيط على القناه وقلت هعمله تاني، لان القرنبيط ده من الاكلات الجميله. بس تابعوا الخطوات دي. دي القرنبيط بتاعنا الصعيدي اللي احنا بنعمله في الصعيد اصلا. انا هنا قشرت الطماطم اهو، وهجيب الهراسه بتاعت البطاطس وههرس فيها الطماطم بالشكل ايه ده. احنا حاطين طبعا ايه، جايبين لو عوزنا لبن هنحط لبن، دي والبيض تبع رغبتك، كل واحد تبع رغبته. في واحده بتحط بيضتين، في واحده 3. انا بحب مثلا الحتتين اللي عندي دول هحط لهم 4 بيضات اهو. البيض ده يعني تبع الرغبه وحاجه بتبقى مغذيه، فانا بحب ايه بحط بيض. يعني ايه ممكن تحطي بيضتين، بس ايه البيض بيديله طعم وهشاشه، بيخلي القرنبيط حلو طعم. انا ههرس الطماطم كده بالشكل ده اهو. بهرست انا بحب الطماطم تبقى فيه باينه. احنا هرسنا اهو الطماطم. هجيب الخضره اللي انا هرساها بالثوم اهو، معاهم البيض. هنلخبط كل حاجه. هنحط ايه شويه. انا عندي نص كوبايه لبن، بحاول احط منها شويه اهي. هتحطي توابلك اللي انت عايزاها. هحط شويه فلفل اسمر عشان يديله شويه فلفل اسمر كده عشان يديله طعم القرنبيط بتاعنا. هجيب عندي الدقيق يا جماعه زي ما انت عايزه، دقيق ابيض دقيق اسمر اهو. هنحط بقى ايه يعني ده دقيق طحين عندنا عادي بنخبزه عيش اهو. هتحطي، هنقلب كده القرنبيط بتاعنا، وتحطي ملحك اللي انت ايه عايزاه اهو. ده القوام اللي انا عايزاه. انا حطيت حوالي
مفيش كام معلقه دقيق، مش هكتر من الدقيق عشان انا مش بحط عجين اهو. لو عايزه القوام ده اتقل من كده هتحطي دقيق، بس انا مش عايزاه ايه اتقل من كده. يعني انا ايه ممكن احط ايه شويه دقيق كمان بس اهو. تفضلي كده لو انت القوام شايفاه خفيف. طبعا انا حاطه الملح بتاعي وحاطه ملح، هتشوفي الملح اللي انت ايه عايزاه. الملح ده تبع رغبتك، عايزاه ملح زياده، ملح كده، ناقص ملح كده. وهروح دلوقتي احط ايه صينيه على النار او طاسه، وهحط زيت وهرجع هيقدح. هرجع للقرنبيط بتاعي اهو. والله يا جماعه احنا كل ما حد يدوق القرنبيط بتاعنا يعني ما اقولكوش بشكر فيه. هنقطع الزهره دي كده اهي، شايفين؟ هقطعها كده وهحط في الايه في الطاسه بتاعتي في المكون اهو اللي انا عاملاه. تقطعي الزهره كده وهنروح نعمل القرنبيط بتاعنا الحلو. الزهره زي ما انت عايزاها تقطعيها على كذا حته. انا حطيت طاسه على النار فيها زيت اهو. اقلب الخليط اهو بتاعنا وهحط في الصينيه معلش هنحط في الصينيه. انا حطيت طاسه على النار اهو، وعند الخليط بتاعي اهو. هقلب الخليط بالشكل ده وهنزل الصينيه. الطاسه اللي انا حطاها على النار هتقلب اهو كده. هتقلبي حطي الكميه اللي انت عايزاها. هرجع له. هنقلب اللي بتتمر معانا، هنقلبها بالشكل ده اهي. القرنبيط ريحته طلعت تحفه. هو قرنبيط صعيدي هتاكليه. هتقلبيه بالشكل ده. كل اللي بيدوق القرنبيط بتاعنا يعني ما شاء الله عليه. ده القرنبيط الصعيدي يا جماعه، احنا بنعمله كده في الصعيد اهو. اما هيطلع هرجع لكم اهو. القرنبيط بتاعنا عمال نقلي فيه، هتقلبيه يمين وشمال اهو عشان يطلع معاكي كله لون واحد اهو. واذا وصلتوا معايا لحد كده في الفيديو يا ريت تعملوا لنا لايك، يا ريت تعملوا لايك وتشتركوا في القناه اهو. شايفين القرنبيط ما شاء الله عليه. اطلع كل الكميه اهو، عملت يمين وشمال، هطلع الكميه كلها بالشكل ده. شايفين عمايل القرنبيط الجميله دي؟ والله دي عمايل اللي احنا كنا بنعملها في الصعيد من عمايل امي، وعايزاكم تدعوا لها بالرحمه. احلى طبق قرنبيط اهو مع طبق مخلل من اللي احنا عملناه، ليمون على زيتون. هتاكلوا بصراحه احلى غدا واحلى هتعملوه. بس امشوا على هذا الخطوات اللي احنا عاملينها وهتاكلوا. كل اللي بياكل من القرنبيط بتاعنا والله بيشكر فيه. هذا القرنبيط الجميل اهو. وعايزاكم تعملوا لنا لايك، تعملوا لنا شير عشان يوصلكم كل جديد، وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.